السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى يعجبكم لا فيديو، كنتمنى تبارطاجيو مع لي زامي ديالكم باش كلشي يستافد. وغادي نبدا لكم بلا بيولوجي انيمال، وبالضبط البارتي الاولى ديال لي بروتوزوار. قبل ما نبداو ضروري خاصكم تعرفوا بعدا اش كنقراو في لا بيولوجي انيمال. اول حاجه لا بيولوجي انيمال كندرسوا فيها تو لي ديفيرون تيب دي اورغانيزم انيمال، اما كيكونوا مارين ولا كيعيشوا في لو سول او بيان في لي ميليو دي ليسيكول. هذه اول حاجه. وثاني حاجه غادي ندرسوا لا كلاسيفيكاسيون، بالضبط مود دو في، تيب دو سيلول، نومبر دو سيلول، سيكل سيلولير ولومبرونجمون والفيلوم وداكشي كامل. وغادي ندرسوا حتى لو ميليو بيولوجيك، وغادي نشوفوا برودكسيون سوا سيكسوي او بيان اسيكسوي وكل وحده والتيب ديالها. وغادي نشوفوا لي زوطر سيستيم بحال سيستيم ديجيستيف، سيستيم اكسكريتور، سيستيم ريسبيراتوار. بالضبط هادشي غادي نشوفوه في البارتي الثانيه ديال لي فيرتبري. دابا غنشوفوا البارتي الاولى ديال لي زانفيرتبري. واول حاجه قبل ما نبداو نشوفوا جينيراليتي على l'animal. Un animal est eucaryote, pluricellulaire, hétérotrophe, sensible, mobile. Eucaryote يعني U vrai, caryote noyau. Pluricellulaire يعني plusieurs des cellules. Hétérotrophe le contraire ديال autotrophe, n'est pas capable de synthétiser la matière organique يعني ما كينتجش الماده العضويه ديالو. و sensible و mobile يعني كيديبلاسي يعني la présence de l'appareil cinétique ou bien locomoteur. وكاين عندنا كما كتعرفوا دو تيب ديال لي تيب سيلولير، كاين اوكاريوت كاين بروكاريوت. اوكاريوت فري نوايو، بروكاريوت فوس نوايو. اوكاريوت باغ اكزومبل بلانت، شامبينيون، لي زانيمو، لي بروتوست. و بروكاريوت بحال لي زاركيوباكتيري و لي باكتيري. باكتيري يعني فري باكتيري. هنا لي فونكسيون فيتال شي لي زانيمو. لي زانيمو كاينين بزاف ديال لي فونكسيون ضروريين امبورطونط كيديروهم بحال لا نوتريسيون، بحال لا ريسبيراسيون، بحال لا سيركيلاسيون، بحال ليكسكريسيون وبحال لا ديجيستيون. لا نوتريسيون كتدخل فيها لا كافيتي بيكال يعني لا بوش، و لاباراي ديجيستيف يعني لانتستين. لا ريسبيراسيون كتكون على حساب كتكون يا اما باغ تراكي ولا بومون ولا برونشيال ولا تيغمونتير ابارتير لو تيغمون يعني البشره ديالنا. وكاينه لا سيركيلاسيون كيكون دو سيستيم كلو او بيان سيستيم اوفر. وكتكون ليكسكريسيون كتكون اباراي اكسكريتور. كتكون لا ديجيستيون بعدا اشنا هي اكتيفيتي ميكانيك اي انزيماتيك كيدخلوا فيها دي انزيم اللي كيديروا لا ديكومبوزيسيون اون بوتي موليكول يعني لوترومون كيقطعوهم لبوتيت موليكول. وكيديروا لابسوربسيون دي نيترومون، الاليميناسيون دي ديشي نون ديجيستيف. هاد الاليميناسيون في حد ذاتها كطرا باغ لو سيستيم اكسكريتور. ندوزو للبارتي الثانيه. حاجه خصنا نكونوا عارفين على الانيمال بحال لي برينسيبل بلان دورغانيزاسيون. اول حاجه البريزونس او لابسونس دو تيسو. كيكون عندنا دو تيب، يا اما بارازوار ولا اوميتازوار. بارازوار كتكون فو تيسو، اوميتازوار فري تيسو. ثاني حاجه لو نومبر دو في دومبرونجمون، اما كتكون ديبلوبلاستيك ولا تريبلوبلاستيك. ديبلوبلاستيك يكون دو فوي l'ectoderme ou l'endoderme. Triploplastique qui compte 3 feuilles, que la cavité qui se creuse au niveau de mésoderme, c'est l'homme. وكاين عاوتاني بلان دو سيميتري، يا اما غاديير يا اما بيلاتيرال. بيلاتيرال كيكون لا فاس غوش بحال لا فاس دروا، وكتكون عند تو لي زوطر انيمو. وغاديير كتكون عند الكنيدار. وكاين عاوتاني ديفونير دي بلاستوبور، يا اما كيكون بروتوستوميان يا اما ديتيروستوميان. بروتوستوميان لا بوش كي سو فورمي اون بروميير، و ديتيروستوميان العكس لانوس اللي كتفورما هي الاولى. وكاين لا بريزونس اي لا ناتور دو كافيتي كوربورال. هذيك كافيتي كوربورال يا اما كتكون اسيلومات يعني لابسونس كتعني لابسونس ديال السيلوم، اسيلومات يعني ابسونس دو لا كافيتي سيلوميك. وكاينه سيلومات بريزونس دو لا كافيتي سيلوميك، وبسودو سيلومات يعني فوس سيلوم. وكاين لي ريغل دو تاكسونومي او بيان نوموكلاتور بينوميال يعني كيف هادوك لي ريغل كيفاش نسميو هاد لي زورغانيزم انيمو. كنتبعوا واحد القاعده بعدا غين كيمشي لومبرونشمون فيلوم كلاس اوردر فامي جور اسبيس. وقدروا نكون بالامبرونشمون كلاس سوبر فامي كلاتور بينوميال. نقص لو جور يكون افيك ماجيسكول، ليسبيس يكون افيك مينوسكول. ندوزو دابا كلاسيفيكاسيون سومير دي رين انيمال.
Une classification phylogénétique est à partir de phylum ou cladogramme, retracer donc les relations de parenté évolutive entre les groupes. باش نفهموا الكلاسيفيكاسيون غادي ندوزو arbre généalogique des reines animales كيكون عندنا les animaux soit protozoaires ou la métazoaire protozoaire unicellulaire métazoaire pluricellulaire ou le passage من البروتوزوير الميتازوير كيتم par la différenciation des cellules. واخا protozoaire qui fait 3 phylum phylum de Ciliophora phylum des Apicomplexa ou phylum des Sarcomastigophora. ou le métazoaire diploplastique ou la triploplastique diploplastique 2 feuilles triploplastique 3 feuilles diploplastique imma ctinaire ou la cnidaire ou la spongiaire triploplastique célomate pseudocélomate acélomate acélomate بحال les platelminthes célomate يا اما كيكونوا ديتيروستوميين ولا بروتوستوميين وكاين عندنا بسودوسيلومات يا اما نيماتيلمنت وهاد السيلومات كيتقاسموا لجوج يا اما ديتيروستوميين ولا بروتوستوميين يعني بروتو la bouche qui se formait en premier détérostomien l'anus qui se formait en premier والبروتوستوميين كيكونوا تقريبا كلهم éponoriens. Par exemple, les arthropodes, les mollusques, les annelides. Ou d'hétérostomiens qui sont épinoriens ou les épithélioniens. Épinoriens, les cordés, les céphalocordés, les hyrocordés, les vertébrés. Ou épithélioniens, stomacordés, les ichnodermes. Ou hyponoriens ou épinoriens, système nerveux qui connaît imma ventral et imma dorsal. symétrie radiaire bilatérale كيف ما قلنا هنا هذا تلخيص صغير درسو لا سيمتري راديير ولا بيلاترال راديير كتكون عند ديبلوبلاستيك بيلاترال عند تريبلوبلاستيك ديبلوبلاستيك ليكتو لوندو تريبلوبلاستيك لوندوديرم ليكتوديرم الميزوديرم تريبلوبلاستيك يكونوا فيهم يا اما اسيلومات يا اما بسودوسيلومات يا اما سيلومات اسيلومات يعني l'absence de la cavité corporelle ليكتولوندو و بسودوسيلومات ليكتولوندو والميزو كيكون فوسيلوم و ليكتولوندو والميزو اما كيكون بروتوستوميان يا اما ديتيروستوميان بروتوستوميان لي زارثروبود لي زانولود لي مولوسك ديتيروستوميان كيكونوا ايبينوريان ولا épithélioniens ou les protostomiens qui sont éponoriens كتعني système nerveux ventral qui sont côté ventral هذا qui sont côté dorsal épithélioniens هذه qui sont ventral dorsal. هنا les reines animales soit qui sont eucaryotes soit qui sont métazoaires protozoaires imitazoaires ou la parazoaires وهنا les organismes diploplastiques spongiaires ou le cnidaire. السبونجير نقدروا نسميوهم بوريفير. ندوزو دابا لي بروتوزوير نبداو بيهم. هنا لي بروتوزوير كارactères généraux ce sont des êtres unicellulaires à affinité animale يعني hétérotrophes ou une seule cellule typique non spécialisée يعني cellule totipotente قريناها في l'embryologie في S1 cellule totipotente كتعني انها كدير tous les fonctions vitales راسها يعني non spécialisée. ou hétérotrophe اما كتكون بار اوسموز ولا بار فاغوسيتوز hétérotrophe يعني الماده العضويه باش تغذى عليها ما كايناش يعني كدير لا نوتريسيون سوا بار لوسموز ديفيزيون سامبل ولا بار فاغوسيتوز لا فاغوسيتوز يعني البلعمه وهذوك اللي كيديروا بار اوسموز لا نوتريسيون بار اوسموز كيتسمى بروتوزوير بارازيت ناقصهم ضروري سيلول اوت باش يديروا باش ياخذوا منها لا نوتريسيون ou les qui connaissent par phagocytose qui sont protozoaires libres ou la symbiote qui sont علاقة super spécialisée. Il y a une forme et mode de vie très variés. Il y a qui sont mer ou la l'eau douce ou la saumâtre ou la terre humide et milieu biologique. كيف ما كتشوفوا هنايا هادشي اللي كاين هنا ديال البارتي الاولى ديال لي بروتوزوير هادشي كامل اللي كاين هنا انا لخصته هنايا. Les protozoaires, caractères généraux, unicellulaires, eucaryotes, hétérotrophes, tout est potent et assure seul toutes les fonctions vitales. Ou parasites, soit le mode de vie, soit qui sont parasites ou les libres ou les symbiotes. Symbiote اللي كيعيشوا في علاقة هو كياخد معدة وهي كتاخد معدة يعني سيلول اوت.
وموبيل وفيكسي. اللي كيكونوا فيكسي هما سبارازوار، هما اللي كيكونوا فيكسي، كيكون اما ماغا، هادشي اللي شفنا هنايا لي ميليو، اما ماغا اما لودوس اما سوماتر. وهاد لي كومبوزون اللي كيكونوا فيه غنشوفو كل وحده بوحدها. هنا لا مومبران بلازميك كتسمى بلازما لام، كتكون جوج دو تيب، يا اما ليس ستريي كتكون ليس و ستريي فيها كاينه لا بريزونس دي سترياسيون بحال اللي كانت في ساركومير، و ريكوفرت بار دي سيل او دو فلاجيل، كتكون مغطيه يا اما بسيل اولا دي فلاجيل. وكاين هنايا النوع الثاني كتكون ريكوفرت بار ان تيست سكوليتيك اكسترن، وهداك التيست اللي كيكون سكوليتيك اكسترن سواء كيكون كالسير ولا سيليكو ولا كيتينو. هنا لو سيتوبلازم كاين جوج، ليكتوبلازم ولوندوبلازم. ليكتوبلازم كيكون فيسكو الاستيك سون اورغانيزم، كيكونوش فيه لي زورغانيزم، كيكون فيسكو الاستيك كيتجبد. ولوندوبلازم كيكون فلويد وكاينين فيه لي زورغانيزم. نوايو كتكون اونيك، يعني في جينيراليتي كتكون اونيك. وهادوك لي سيلي كيكونوا بوسيديو دو نوايو، جوج ماكرونيكلوي و ميكرونيكلوي. ميكرونيكلوي كتخصص في لا ريبرودكسيون، بحال لا ريبرودكسيون دو تيب دو كونجيغيزون. و ماكرونيكلوي كتكون لا فونكسيون فيجيتال دو لا سيلول. و لا نوتريسيون كاينين دو تيب، سوا اوسموتروف سوا فاغوتوتروف. اوسموتروف diffusion simple des substances nutritives à travers la membrane, ou la phagototrophe, formation de vacuoles digestives autour des proies par la phagocytose. On a un cytosquelette qui confie microfilaments dactyles et microtubules qui sont à l'origine de la formation, ou à l'origine de la formation des pseudopodes, ou la laxopodes, ou les lyciles et les flagelles. Ou le pseudopode qui dit le déplacement ou la phagocytose des proies. هما اللي كيكونوا هاد بالعاميه سيلول فاغوسيتير. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، كنتمنى تكونوا استفدتوا منه، وبسلام عليكم ان شاء الله في فيديو اخر.